إخوان، السلام عليكم ونتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. أصحاب البيطة اللي عندهم حسابات بيطة، فضروري باش غتكون عندك ويكون عندك واحد الحساب بنكي ولا طريقة اللي غتربط بها حساب تيك توك ديالك. وهنا كيفرض عليك تيك توك باش أنك تربط الحساب ديالك بحساب باي بال. هنا في هذا الفيديو غادي نشوفوا الطريقة كيفاش تربط حسابك تيك توك بحساب باي بال، يعني قبل ما تحقق الشروط نتاع البيطة. وهاد العملية ممكن يديروها حتى الناس اللي عندهم حسابات ما مفعلاش فيها البيطة، ويحدوا عملية الدفع في انتظار أن التيك توك يفعل البيطة في المناطق ديالهم. غنشوفوا هاد الشرح في الفيديو. واحد النصيحة اللي كننصح بها، يعني أنك غادي قبل ما دير هاد الطريقة هادي غادي تمشي للبلاي ستور، تانستالي باي بال، غادي تفتح في باي بال بجيمايل اوفيسيال، جيميل اللي فيه معلومات وبياناتك الشخصية الحقيقية، يعني باش كيكون فيها إثبات الهوية. لأنك دابا حساب باي بال هو بنك إلكتروني، يعني غادي تثبت المعلومات ديالك كما هي. من بعد غادي نشوفوا الشرح في هذا الفيديو، وغادي نوريك الطريقة كيفاش تربط الحساب ديالك باي بال بحساب تيك توك. كنمشيو للصفحة الرئيسية كما هكا، يعني صفحة الملف الشخصي. كنمشيو لثلاثة النقاط، كنمشيو للرصيد، كندخلو الرصيد، كتعطيك الواجهة نتاع الرصيد كما هي كنشوفو. كنمشي لأخرى أو أوتر بالنسبة اللي عندهم بالفرنسية، كيعطيك هنا الأرباح الشهرية، كنكليكيو عليها. أو كيقولك يجب إعداد إتمام هذا الإجراء، ستلقى المدفوعات في ال15. كيعطيك يعني باش دير هذا الإجراء أي طريقة الدفع، إعداد المدفوعات. يعني هنا كيطلب منك باش تربط الحساب ديالك باي بال. انت غتدخل مباشرة كتلقى باي بال، غتدخل باي بال، هي عندك تما غادي تدخل كيقولك إضافة حساب باي بال. هنا كيخصك تكون فاتح ديجا حساب باي بال، يعني اللي بغا يدير هاد العملية يمشي بلاي ستور يانستالي باي بال وبجيميل بروفيسيونيل ديالو، ومن بعد عاد يدخل يدير هاد العملية. هي كتشوف كيطلب منك الجيميل، غادي يطلب منك المود باس. هاد العملية غادي ندير هاد العملية، نركبو الجيميل ونركبو المود باس وغنرجعو غنشوفو النتيجة. هيا من بعد ما درت الاتمام ديال العملية ودخلت جيميل، دخلت المود باس ديالو، عطاني بلي اكسبتي بلي قبل العملية. هاو غادي نشوفو عملية الدفع يعني قد تمت، هو غادي يعطيك بأنه مكتمل. هذه هي العملية نتاع ربط الحساب باي بال بحساب تيك توك، يعني واللي كنأنسيستي عليها من الضروري أنك تكون فاتح جيميل، تكون فاتح حساب باي بال ديجا. كما شفنا في الشرح ديال الفيديو، وضحت الطريقة كيفاش تربط الحساب باي بال، حساب تيك توك بحساب باي بال باش تلقى المدفوعات ديالك. في فيديوهات ان شاء الله قادمين غادي نشرح الطريقة ديال استعمال باي بال وكيفاش تسحب من باي بال وبزاف ديال الامور اللي كتخص باي بال البنك الالكتروني. للتذكير فقط، الاخوه اللي بغى يدير هذه العمليه اللي شفتوها في الشرح ديال الفيديو حتى يفتح حساب باي بال، عادي يجي يدير الربط. ما يفتحش حساب باي بال من تيك توك مباشره، بقاش كيعطيك باش انك تفتح كونت، ولكن من الاحسن تفتح حساب ديال باي بال. من الاحسن يكون جيميل بروفيسيونيل، جيميل ديالك اللي كتخدم به. وتحياتي للجميع، ونتمنى الفيديو يكون فاتكم ان شاء الله.